Alors bonjour, j'espère que vous allez bien. Donc à la barakatillah, on entame la suite du cours d'amortissement et plus précisément le mode d'amortissement constant ou la linéaire. Alors la partie va être consacrée bien sûr les cas possibles اللي تقدروا تطيحوا فيهم بالنسبة la date d'entrée. هذا الشيء هذا il est valable même pour l'amortissement dégressif اللي غادي نشرحه لكم par la suite dans les vidéos اللي جايين. Alors بالنسبه لو كان نيميرو 1 شنو تيقول مثلا نتايا شريتي واحد ليموبيليزاسيون هذيك ليموبيليزاسيون عندها بيان سور واحد لا دات دونطري حيت انت شريتيها ودخلتيها لاكتيف ديالك فواحد النهار معين الوغ سوا كتدخلها بيان سور تقدر تكون شريتيها في بدايه العام يعني في شهر واحد كم انك تقدر تكون شريتيها في وسط العام يعني في شهر 2 شهر 3 شهر 4 ايتترا الوغ اول كا ديال انك شريتيها في البدو ديال العام يعني في شهر واحد بغيتي تحسب ليها لانويتي اتابليكي عليها لامورتيسمون وتحسب ليها لانويتي شنو كتقول لا فورمول ديال لانويتي كتقول لينا بلي لانويتي كونستانت كتساوي ليا لا فالور دونطري اور تاكس فوا لو تو دامورتيسمون كونستان فوا ام سور 12 هذيك ام سور 12 شنو هي ام هذاك هو لو طون دوزاج يعني شحال وهي عندي في هذاك العام دونك ام شنو غتكون كتساوي لوجيكمون فاش نتايا شريتي لي موبيليزاسيون في البدو ديال العام شريتيها في شهر واحد وبقات عندك حتى الاخر معنيتها بلي خدمت لك العام كامل دونك هنا ام غتكون كتساوي لك 12 sur 12 نشوفوا ليكزامبل باش نفهموا لو 25 1 2010 l'entreprise X a acquis une machine à 360,000 ديال الدرهم hors taxe il décide de l'amortir sur 5 ans دونك عاوتاني نستخلصوا لي زيليمون دو باس لا دات دونطري 25 في شهر 1 2010 دونك دخلت لي في شهر واحد معنيتها بلي شريتها au début de l'année voilà au début de l'exercice l'entreprise X a acquis une machine شنو هي c'est une immobilisation corporelle شريتها بشحال 360,000 درهم hors taxe يعني la valeur d'entrée ou la valeur d'origine de هاد l'immobilisation هي 360,000 Ensuite, elle décide de l'amortir sur 5 ans. Amortissez على 5 سنين معنيتها بلي la durée de vie ديالها 5 ans. شنو ما عنديش le taux d'amortissement constant. Le taux d'amortissement constant انايا ديجا عطيتكم لا فورمول ديالو في لي فيديو اللي قبل باش ما يكونش عندكم كيساوي 100 على لا دوغي دو في لا دوغي دو في عندي هي 5 سنين دونك لو طو دامورتيسمون كونستان غادي يساوي 100 مقسومه على هذيك الخمسه هي 20% ونابليكيو لا فالور لانويتي كونستانت في 2010 تساوي لي 360,000 مضروبه في 20% مضروبه في ام سور 12 نجيو دابا نحسبوا ديك الام شنو قلنا فوقاش دخلت ليا لا ماشين في شهر 1 2010 يعني او ديبي دو ليكزارسيس وكبقات عندي شهر 10 في 2010 كامل ما بعتها ما عطيتها ما خرجاتش دونك خدمت لي العام كامل وهي عندي يعني شحال خدمت لي 12 شهر دونك هنايا 12 سور 12 معنيتها بلي لانويتي تساوي لي 360,000 20% في 12 sur 12 اللي هي واحد دونك في واحد كتعطيني 72,000 ديال الدرهم الوغ ندوزو لو كا الاخر شنو تيقول لينا فاش نتايا كتشري واحد لي موبيليزاسيون في وسط العام يعني او كور دو لاني لا دات دونطري كتكون او كور د لاني يعني ما شريتيهاش في البدو ماشي في شهر واحد شريتيها في شهر 2 ولا في شهر 3 4 5 ولا كاع 12 ليسونسيال سي كنت حتى لوسط العام عاد باش شريتيها ماشي تسمعوا وسط العام تقولوا راه النص لا يعني لو موا 6 نو وسط العام يقدر يكون شهر 2 شهر 3 ليسونسيال سي كو ماشي شهر واحد الوغ فاش كنشريها وسط العام معنيتها باللي راها ما خدمتش عندي العام كامل انت شريتيها وسط العام وغتحسب عليها 12 شهر لا غتبدا الحساب ديالها من نهار دخلت حتى لا فان حتى لو موا 12 دونك ناخذ هذا ليكزامبل اللي هو باغي كو ليكزامبل بريسيدون غير لا دات دونطري اللي بدلا لا دات دونطري شنو هي هنايا هي لو 25 9 2010 يعني انا شريتها في شهر 9 دخلت لي في شهر 9 الوغ بغيت نحسب ام يعني شحال خدمت ليا من شهر في 2010 انا شريتها في شهر 9 دونك اولا خدمت لي في شهر 9 خدمت لي شهر 10 شهر 11 شهر 12 شحال هنا 4 شهور دونك خدمت لي 4 موا يعني ام كتساوي لي 4 الوغ سوا كنبدا نحسب هكا نقول شهر 9 شهر 10 شهر 11 شهر 12 اولا كاينه واحد لا ميثود كي فريمون تري سامبل فاش تبغيو تحسبوا ام كتاخذوا 12 يعني 12 كتنقصوا منها هذاك لو موا اللي دخلت فيه يعني في هذه الحاله 9 وكتزيدوا واحد دونك 12 موان 9 بلس 1 كتعطيكم 4 موا دائما هذه سي اون ريغل
دونك لانويتي في هذه الحاله تساوي لي 360000 في 20% في 4 على 12 اللي هي 24000. دونك ندوزو لان نوتر اكزامبل نيت في هاد لي كا، في هاد لو كا نيميرو 2 ديال لا دات دونطري كتساوي ليا لو كور دخلت ليا au cours de l'année. Alors pour cet exemple, le 25/9/2010, l'entreprise X a acquis une immobilisation en non-valeur à 250 000. Il décide de l'amortir sur 4 ans. Alors, comme d'habitude, on va chercher les éléments de base ou les éléments de calcul. Alors, le 25/9/2010. معنيتها هذه لا دات دونطري ومعنيتها بلي هاد ليموبيليزاسيون دخلت ليا وسط العام. دونك هذا لو كا ديال وسط العام دخلت لي في شهر 9. معنيتها بلي بقات عندي في 2010 يلا شهر 9 10 11 و 12. Très bien. L'entreprise X a acquis une immobilisation en non-valeur. نحبس quel type d'immobilisation? Une immobilisation en non-valeur à 250 000 dirhams. يعني la valeur d'entrée hors taxe ou la valeur d'origine هي 250,000 ديال الدرهم. Il décide de l'amortir sur 4 ans. يعني la durée de vie c'est 4 ans 4 سنين. Alors, نحسبوا le taux d'amortissement constant اللي ما عندناش. La formule اشنو كتقول pour le calcul ديال le taux d'amortissement constant c'est 100 مقسومة على la durée de vie. يعني la durée de vie elle est de 4 ans. Donc, je vais prendre 100 divisé par 4 كتعطينا 25%. وكان appliquer la formule باش نحسبوا l'annuité au 31/12/2010. اش كتقول la formule? L'annuité constante كتساوي la valeur d'entrée fois le taux d'amortissement constant fois m sur 12 fois شحال خدمت ليا le temps d'usage شحال هي عندي ديك l'immobilisation في هذاك العام اللي انا كنحسب ليه l'annuité ديالو. دونك نعاودو la valeur d'entrée عندي هي 250,000. le taux d'amortissement constant لقيت بلي هو 25%. بقى لنا le temps d'usage. شنو عندنا في هذه الحاله؟ ليموبيليزاسيون دخلت شرات في وسط العام ماشي في البدو، شرات ليا في شهر 9. دونك بقات عندي في شهر 9 10 11 12 يعني 4 شهور. دونك غنديرو 4 sur 12. لا هاد القضيه كنا غادي نديروها لو كانت عندي اون immobilisation corporelle ولا اون immobilisation incorporelle. pour les immobilisations en non-valeur ما كتطبقش quelle que soit la date d'entrée ديالهم يدخلوا لي حتى لشهر 12 كاع. دائما كنحسبوا ليهم 12 موا، كنحسبوا لهم باللي خدموا ليا في العام 12 موا. داكشي علاش هنا غادي نضرب في 12 sur 12 اللي هي 1 باش كتعطيني لانويتي 62,500. دونك اللي خاصكم تستافدوا منه من هاد لي كا بوسيبل سي كو بالنسبه لي immobilisations en non-valeur اللي كاينين في 21 دائما كناخذوا 12 شهر. دائما كنعتبروا بلي خدمت ليا في العام 12 شهر. الله يجعلها تكون دخلت حتى شهر 12 ما شغلناش كناخذوا 12 موا توجور. ما كنابليكيوش سكون ابل لو بروغاتا تمبوري. Par contre, بالنسبة les immobilisations الاخرين يعني les immobilisations incorporelles او les immobilisations corporelles هادو لا كنشوفوا شحال خدمت ليا في العام. خدمت ليا مثلا دخلت ليا في شهر 9 دونك 4 شهور. هادو كنابليكيو عليهم سكون ابل لو بروغاتا تمبوري. معنيتها باللي ام كتكون بروبورسيونيلمون او طون دوساج. يعني ام كتكون كتساوي ليا شحال هذيك لي موبيليزاسيون بقات عندي في داك العام. Donc voilà, j'espère que vous avez bien. Si vous avez des questions ou des remarques, n'hésitez pas à partager en commentaire. Et merci.